السلام عليكم خوتي خواتاتي، غادي نقاسم معكم واحد la salade كنتمنى تعملوها. Une salade بالنسبة للناس اللي كيكونوا مرض، طيح لك ال moral، ما كاينش غير هادشي، غادي نوريكم حوايج وحدين اخرين. طيح لك ال moral، بالنسبة حتى للناس اللي عندهم فقر الدم، الناس اللي عندهم القبض، يعني الناس اللي عندهم فقر الدم راه كيكون عندهم القبض. هاد la salade هادي يعني في الليل، وإلا شاط لك دي معاك الخدمة، راه زوينة زوينة. انا غادي نعملها حيت غادي تجي تتعشى معايا بنتي، على قبل عندنا شي وراق خصنا نسنيوهم، غادي تجي بنتي تتعشى معايا. وقبيله جات بنت بنتي، غادي نوريكم اشنو قالت لي. بغات لي بريك معمرين. انا وجدت الحشوه، غادي نصوب معكم la salade هي الاولى، بقاو معايا. Alors غادي نحتاجو اولا اللي غادي نوجدوه، غادي نوجدو الكركاع. انا يلاه نقيتو وما غاديش نفتوه، نقطعوه طرف صغار، يعني غادي نخليو الكركاع كيف ما تهرسلك خليه. غادي نحتاجو l'avocat شحال ما بغيتي، حنا حيت حنا بثلاثة غادي نتعشى انا ورانيا ولمياء. غادي نحتاجو l'avocat وغادي ندوزو دابا للطريقة ديال التحضير، راها زوينة صحية خطيرة. وهاد الوقيته هادي كاينين شي حوايج غنعملهم فيها اللي هذا هو الموسم ديالهم، تابعوني. غادي نحتاجو هاد الخص هذا. المهم نتيا اي salade verte كتعجبك عمليها، انا كنتعامل بزاف مع الخص. بالنسبة للناس اللي كياكلوا شي حاجة وما كيهضموهاش، يعني كتاكلي شي حاجة وكتبقاي تقرعي وديك الحاجة كتبقى تطلع وتهبط، خدي غير خص، خدي غير الخص غسليه وبقاي تاكلي فيه بوحدو، هوايا علاج زوين للهضم ديال شي حاجة الا كليناها ماشي حتى تمايا. هنا عندي des tomates cerises، الا كانت عندكم مطيشه كبيرة حتى هي تخدم، غادي نغسلها ونقطعها على جوج. البنات مطيشه تكون مقلوبة على وجهها، ونعملو غير شيشة الملح هكا صافي. هنا كنحتاجو الليمون، كنقيوه، كنحيدو ليه ديك la peau البيضاء، وغادي نقطعو طرف وغادي نعملو حتى هو مع la salade. هنا voilà الليمون كنقطعوه طريفات هكا، داكشي علاش قلت لكم الكاكاع كنخليوه طريفات شوية كبار، باش ملي كنكونوا ناكلو في la salade ماشي شي واحد كيهز الحاجة وكطيح ليه. نكملو l'avocat راها موجودة ما شاء الله. دابا انا خديت بواطه فيها 5 ديال les avocats، خديتها ب 4 اورو. الا خديتيها la pièce كتكون غالية، هادي ديال 4 اورو كتكون بدات كطيب ليهم غير، ها نتوما شفتوها كي دايرة، كغير كتبدا طيب ليهم شوية صافي كيجمعوهم كيعملوهم في بواطه وتيبيعوهم كيف كنقولوا بالجملة. l'avocat البنات كنقطعوها طرف شوية هكا كبار ماشي صغار. غادي نزيدو كل ما قطعناه هنايا باش نوريكم l'avocat الطرفه ديالها قداش. هنا عندنا التفاح منقي وكنقطعوه، يعني ها نتوما قيوق هكا. البنات عملوا هاد la salade ها نتوما كنوريكم الطريفات كيفاش ديال التفاح. هادي ملي كنعملها ما كتبقاش. Voilà قلت لكم الا شاط لكم ديو معكم الخدمة، عصري عليها غير شوية الحامض، غادي نقطعها كلها هكا ونرجع لكم. غير التفاح ما تقطعيش غليظة، ما تقطعيش غليظ، وملي كيبغيو ياكلوه هكا ماشي بحال l'avocat ومطيشه، كيجي واحد البنه ما نقولش لكم عليها، حتى ال moral الا كان طايح لك اختي. Voilà قطعنا التفاح، كنجيبو الكاكاع كنعملوه هكا دقيقة. البنات هنا عندي المعدنوسه، المعدنوس يا اختي، وبعدي ليا من ديك الماقه وداك التغماس وداك الويل. غير باش نقول لكم هذيك فتات الشطبه اللي عملت البارح، والله العظيم انا خديت جوج زلافات، جات واحد البنه ما نقولش لكم. لاله نجمه خدات جوج زلافات، وملي كانت غادا دات الحاج، دات ليه معاها، بقى واحد شوية. كان عندي واحد rendez-vous، كان عليا نخرج من الدار مع 7:30 الصباح، كان البرد وكان الشتا. حطيت القهيوه ديالي وسخنت داك شوية اللي بقى، كليتو في الصباح وشديت الطريق. ما عرفتي شناهي، ما كاين لا لحم لا دجاج لا والو، كاينين غير الحوايج اللي هما يا صحيين يا اختي. واحد العصره الحامض. عندك العظومه، ها هو واحد، ها هو حيدتهم، واحد كان مخبي لداخل. voilà، غير واحد العصره الحامض. هادي لاش كتخلي التفاح و l'avocat ما يكحالوش. هنا واحد القطرة العسل، voilà. هنا البنات ماشي على الاشهار، هذه خطيرة زوينة. OK، مشيت للمغرب وديت معايا، ملي مشيت للمغرب ديت معايا 3 ساعة، لقيتها كاينه في كارفور ديال المغرب، كارفور، ولكن كتسمى l'importation، حاسبينها شوية غالية. هنا عندنا الحبق ديال بيكار اختي congelé. ماشي كنقول لك ديري هادشي كلشي، شي الا كان عندك غير الخس والكركاع والليمون ومطيشه زوينة اعمليها. اما الا كان عندك كلشي غتشري غير حبه حبه من الحاجة تعطيكم ما شاء الله. ودابا الحاجة الوحيدة اللي ما كيبغوهاش ولادي بزاف غندير غير شوية، voilà، ما كيبغوش فيها الزيت نهائيا، لا لمياء ولا رانيا، عملت غير شوية. البنات كتجي زوينة، كتجي خطيرة، ما نقولش لكم. حركيها مزيان اختي، حركيها مزيان. ودابا غادي نعاود لكم واحد السر بيني وبينكم. انا صوبت الحشوه ديال les bricks، voilà، حيت هما قال لك في الليل ما ياكلوش بزاف، ياك رانيا كتموت على هاد les bricks. D'habitude كنديرهم كالسيجار، كنديرهم صغيورين وزويونين. دابا لا، ما فيا ما نديرهم، بقيت كندوي مع الناس في التليفون بزاف. اذا هادي غادي نعملها frais في الثلاجة، والحشوه les bricks غادي نعملهم شوية كبار باش ما يشدوش ليا الوقت. ها نتوما البنات هنايا اشنو عندي؟ هنا عندي 3 البطاطات مسلوقين ومفورمين غير بالفرشيطه. عندي les champignons شحاتهم في هاد المقله، البطاطا المسلوقه اللي فهمتها خليتها هي الاخرى. عندي les épinards، عندي الفرماج ديال الثومه، وعندي les épinards هي les épinards، وعندي شوية الابزار وشوية ديال الملحة، وما نساوش بالماء، يعني كيف كنقولوا الفرماج مالح. داك الفرماج اللي عملت الفرماج ديال الثومه مالح، وندوب بحساب الفرماج مالح. وهنا عندي الشعرية الصينية اللي انا عملت ليها نص سلقه وخويت عليها الماء بارد، يعني ملي تعملوها في المسخون دغيا غير تحيديها من المسخون خوي عليها الماء بارد. علاش؟ باش كتبقى وحده مفوقه على اختها، شتيها ما تعجنش ليكم. الا حيدتوها من المسخون وخليتوها bien sûr السخونيه غترجع لها وغتعجن. دابا غادي ندوز نعمل ليه خلاصو فوق راسو. هانتي اختي انا مولفه كنديرهم صغيورين، كناخذ الورقة الصغيرة وكنقطع منها مازال. دابا لا، خديت الورقة الكبيرة الصطناعيه وعملتهم هكا باش كيجيو جوج لواحد، voilà، جوج لمياء جوج ليا، وبيني وبينكم رانيا كتبغي 3 4. اذا عملتهم كبار هكا غادي نقليهم ونرجع لكم. نجاوب على واحد السؤال ديال واحد السيدة البارح في ال live، قالت لك قولوا لمدام حليمة هذيك اللبسه اللي كانت لابسه الحمراء راه نهار تصبنها. والله كتقولوا شي كلام بايخ. قولوا لمدام حليمة هذيك اللبسه اللي كانت لابسه البارح الحمراء نهار تصبنها راها غادا تعواج ليها. حبيبتي الناس ملي كيصيفطوا ليا السلعة من المغرب عمرني ما لبستها بلا ما صبنتها، هذه اولا. الا شريت الحوايج من المكازات automatiquement كنصبنهم، ما عمرني لبست الحوايج لا من عند زارا ولا H&M ولا من عند كارول ولا اللي كيجيني من المغرب، غير نشد داكشي ونلبسو انايا، انا كلشي كيتصبن، واللي ما كيتصبنش في الدار كندير لعند المصبانه. OK. الحاجة الثانية، هادوك اللبيسات ملي جاوني شميت فيهم ريحه الكارو، معناتها السيدة اللي صيفطاتهم ليا لا ما كتكميش، الله يخلف عليها، صيفطات ليا جوج اللبيسات، هذيك اللي وحده باقي ما لبستها هي اللي شفتها لابسها وقلت لها عجباتني، صيفطات ليا جوج جليلبات وجوج ديال اللبيسات. اذا هذيك اللبيسه جلابه وحده جاتني، وحده كبيرة، وحده جاتني كبيرة، داكشي كيحمق، داكشي ديال الشتوه. و bien sûr خشيتهم في الماشينه ديال التصبين وصبنتهم على ود شميت فيهم ريحه الكارو. الخياطة اللي كيخيطوا كيكميو voilà. اما باش تعواج راه صبنتها حبيبتي، وعاد باش لبستها حتى حاجة ما كتعواج. واللي بغى شي حاجة وشاف عندي شي لبسه يتواصل معايا مرحبا. البنات هانتوما لا تسولوني تقولوا لي اش من الفرماج ديال الثومه هو هذا. هذا عملت 4 ديال الضامات، كتجي واحد النكهة زوينة في البريوات من الداخل اللي كتكون فيهم الحشوه. البنات الله يخليكم، هاد الزويته فاش كيتقلاو هاد البريوات انا كنخبيها، كنقلي فيها الحوت. OK، كنقلي فيها الحوت، كنعملوا العافية مجهده على ود الحشوه طيبة، بغينا غير الورقة تقرمش. Voilà اختي، هاد الطبق النهائي سمعي التقرميشه. Voilà، اذا كنعملوهم هنايا حتى كيبردوا شوية، كنعملوا وراقه النعناع، كيتكلوا بحال les nems ديال الشينوا، كيتكلوا بوراقه النعناع. واللي بغى الحامض راه بقى لي غير هاد نص الحامض، ها هو عملته على ود نص الاخر دخلته في la salade. واللي فيكم الله يخليكم، راكم ليلياتي وبنات سيدي، اللي فيكم بغاتني نوريها كيفاش كنعملوا les bricks، لا ديال الحوت ولا ديال هكا غير الخضر، انا هادي فيها غير الخضر والفرomاج. اي حشوه اللي بغاها يعمل ليا رقم 1 في التعاليق، واللي بغيتوها نصوبها لكم. وكاينين للياتي بنات سيدي كيصوبوا حسن مني، ولكن بحال بنتي انايا ما شاء الله، واخا كتشوفني صوب ديك الحاجة ما كتصدقش ليها. علاش؟ على ود هي ما كتوقفش في الكوزينة وتشوفني وتتبعني، خدامه الله يعاونها. اذا كتصوب بزاف د الحوايج وكتقول لبنتها، كتقول لها بنتها ماشي بحال ديال حليمة، كتقول لها سيري عند حليمة كوليهم. اذا هنايا نهار اللي وجهي غيمشي راه غادا تنوض تفكر امها شنو كانت كدير، بحال اللي تفكرت انا امي الله يرحمها. Voilà خوتي خواتاتي، احبكم في الله والسلام عليكم. نتسناهم تيجيو، وراه ما بقى لهم والو، واحد 10 دقائق وهنا غيدخلوا. تبارك الله عليكم. والتعاليق سمعوا التليفون الاخر راه غادي يطابق.